لهي الكمية معي معلقتين زبادي، ومعلقة ونص من دبس البندورة، نص معلقة من دبس الفليفلة. وهلا بدي اهرس توم، تقريبا رح احط 3 اسنان لهي الكمية، بصل بودرة وتوم بودرة، تقريبا رشات بسيطة، ربع المعلقة زنجبيل، طبعا ربع المعلقة فلفل أبيض، رشة بسيطة من الهيل، بابريكا حلو تقريبا نص هاي المعلقة. لا مانع هون طعمها بشوية كاري، أعطيها شوي من الكزبرة، تقريبا كمان نص هاي المعلقة. سر النفس. مرقة الدجاج، 6 معالق من الزيت، شوية مي بس مشان الخلاط يدوب. بسم الله. لهي الكمية معلقة وربع. هلا بدي احط شي بسيط من الخل، تقريبا معلقتين تقريبا. وهيك خلصنا. هلا بننزل فيه الشيش. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا لي على هاللون اللي ما بحطه بالخلاط، اللي هي الاورجانو. بسم الله. وهلا انا بدي اياكم تشوفوا هاللون. بسم الله. هلا بننظف شغلنا بهي الطريقة، بنغلفها ونغطيها ونحطها بالبراد أقل شيء 4-5 ساعات. اللي موجودين بالقاهرة حابين تجربوها تواصلوا معي، تبشروا بالخير. سلام.